مباراة النادي الأهلي والهلال في آخر مباريات دوري المجموعات، مباراة من العيار الثقيل وتحمل معاني كثيرة نحو بطاقة التأهل. كل ده هنتكلم عنه، ولكن في البداية لو أنت أول مرة تزورنا في القناة ما تنساش تفعل زر الجرس عشان خاطر يوصلك كل جديد. فاصل ثم نواصل الحديث عن مباراة الأهلي والهلال. رجعت معاكم تاني عشان اتكلم معاكم في مباراه النادي الاهلي والهلال السوداني، المباراه المرتقبه اللي هتقام يوم السبت في تمام 9 مساء على قنوات البين سبورت. المباراه لا تحمل للنادي الاهلي سوى الفوز، النادي الاهلي لابد ان يفوز ويقوم بفارق اهداف. النادي الاهلي يسعى لخطف بطاقه التاهل وهي الاصعب في مشوار النادي الاهلي خلال السنوات الماضيه. النادي الاهلي بيحاول ان هو يعني يخطف الفوز وكمان يحقق نتيجة إيجابية يرضي بها جمهوره. تم شحن الجمهورين بما فيه الكفاية، 2500 من جمهور الهلال وأكثر من 50 أو 60 ألف متفرج من جمهور النادي الأهلي، وقبل يزيد العدد ل 80 ألف متفرج. مشوار النادي الأهلي كان صعب جدا، الخسارة من الهلال ثم الخسارة من صن داونز والتعادل في القاهرة والفوز على القطن الكاميروني رايح جاي. النادي الأهلي في مهمة صعبة، مهمة من المهمات اللي احنا تمام متعودين عليها كجمهور، دائما على الصعوبات في مهمة صعبة، وقد يجتاز المهمة الصعبة ان شاء الله ويحقق انتصار على الهلال السوداني. الهلال السوداني كان فاز على الاهلي 1-0، ويعني وفقا للوائح ان الاهلي لابد ان يفوز بهدفين فارق اهداف، ولكن يعني يقال ان هو هدف واحد كافي، والاضمن ان الاهلي يفوز بهدفين حتى يضمن التأهل ولا يوجد تعادل. التعادل يخرج من النادي الأهلي ويصعد الهلال. المباراة قد تشهد في تشكيلة اللقاء محمد شريف في حراسة المرمى، محمد عبد المنعم ومحمود متولي لو جاهز، ياسر إبراهيم هيكون مكانه برضو في الدفاع، محمد هاني المتألق مع المنتخب حديثا في المباراه السابقتين، وعلي معلول. في نص الملعب هيكون اللاعب اليو ديانج ومروان عطيه، واحتمال يكون مروان عطيه واللاعب عمرو السوليه، وزرا لوجبات السوليه اللي بياخدها في نص الملعب اللي تكون ادوار هجوميه شويه، ممكن يكون مروان عطيه وعمرو السوليه. عندنا ايضا محمد مجدي قفشه والقندوسي، ربما يكون احدهما موجود في تشكيل كصانع العاب، واحمد عبد القادر ناحيه اليسار، وحسين الشحات ناحيه اليمين، وفي الهجوم اللاعب محمد شريف او بيرسي تاو يكون مهاجم صريح للنادي الاهلي في المباراه القادمه. مباراه زي ما قلت لكم هتلعب الساعه 9 السبت ان شاء الله، مباراه من العيار الثقيل لابد فيها من الفوز، وان شاء الله اتوقعها بنتيجه 3-1 او 2-0 ان شاء الله، ونحقق انتصار عظيم ونخطف بطاقه التاهل، بطاقه هي تكون من اهم البطاقات في افريقيا، وستكون هي الدافع المعنوي واللي هو بيأهلنا ان احنا نخطو خطوه واحده نحو البطوله ان شاء الله. اذا فاز النادي الاهلي فاخشوا النادي الاهلي واخشوا غضب النادي الاهلي، حتى مش هيكون النادي الاهلي صعوده بس صعود ان هو صعد من مجموعات فقط، النادي الاهلي بيكمل مشوار حتى نهايه المشوار، وقد يكون بطل ولما لا، وقد فعلها كثيرا من قبل في مباريات كثيره. نشوفكم ان شاء الله وقولوا لنا توقعاتكم، وصاحب التوقيع ان شاء الله ننشر التوقيع بتاعه في الفيديو القادم. السلام عليكم.